بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما زلنا بنستكمل الفاندامنتالز اوف انجينيرنج اكزام، الجزء الخاص بالانجينيرنج ايكونومي. انا حبيت احط سلايد اسميها واحد ايه لبعض التعريفات اللي احنا دايما نشوفها. بنقابل دايما حاجة اسمها MARR Minimum Attractive Rate of Return، و WC او WACC اللي هو Weighting Average Cost of Capital، والاي ار ار اللي هو الانترنال ريت اوف ريتيرن. نحاول نشوف ان شاء الله ايه كل حاجة من هذه التعريفات ماذا تعني. الام اي ار ار اللي هو اختصار لكلمة مينيمم اتراكتيف ريت اوف ريتيرن. فبيقول لك لو انت عندك عربية A وعربية B، واحدة سايقة بسرعة 100 كيلو في الساعة والتانية ب 50 كيلو في الساعة، وعندك نفس المسافة اللي انت هتقطعها للعربيتين 100 كيلو، مين اللي هيوصل اسرع؟ الاول طبعا العربية اللي ذات السرعة العالية. في الحياة العملية بيقولك if we have interest of borrowing money from your cousin say 10% عشان تفتح مشروع قهوة، فلازم ان انت يبقى عندك عائد اكتر من 10%، وبالتالي لازم على الاقل يبقى انا حققت 11% عشان تقدر ان انت تعمل بيزنس، والا هتخسر. فالام اي ار ار اللي هو الرقم اللي بيشترطوه عشان لا تغامر ببرسنتج اقل من كده فتخسر. ال WACC اللي هو الكوست اوف ماني فروم ميكس ماني لندرز، خليط الفلوس اللي انت بتاخدها عشان تعمل بيها انفستمنت. فالخليط ده اذا استلفت بالبنك بيسموه ديبت، اذا استلفت من تمويلك الشخصي بيسموها ايكويتي، او دخل معاك حد شريك عايز يستثمر عندك على اساس ان انت هتديله عائد افضل من عائد البنك. يبقى يقول لك remember WACC should be used if you have mix between equity lenders your cousin ابن عمك او الشريك معاك and the debit اللي هو البنك. You just choose interest either from your cousin or the bank as a base measures so called full equity او full bank. الطريقة دي بتستعمل لما يكون عندك خليط، لكن لو انت هتاخد فلوس من الايكويتي يبقى هتلغي الجزء الخاص بالبنك، والعكس صحيح، اذا هتاخد فلوس من البنك يبقى هتلغي الجزء بتاع الايكويتي زي ما هنشوف ان شاء الله. فجاء رسم دايجرام، قال لك الكوست اوف ذا كابيتال. كوست اوف كابيتال راس المال اللي انا هعمل بيه مشروع ينقسم الى قسمين، جزء هستلفه من البنك وله تكلفة، وجزء هستلفه اخده من فلوسي ان انا اشتريت اسهم سندات او حد مول لي، فبيسموه كوست اوف ايكويتي. يبقى الكوست اوف ايكويتي الاوبورتونيتي اوف كوست associated with using shareholders capital اللي هو الشراكة مع بعض. اما الكوست اوف ديبت او ديت، cost of debt cost associated with borrowing capitals from creditors من ممولين اللي هو داخل فيه البنك. اذا الكوست اوف كابيتال الاجمالي بقى او العمومي بيساوي نسبة الكوست اوف كابيتال، نسبة اللي استلفته ديبت من اجمالي الكابيتال والجزء بالفايدته زي ما هنشوف، والجزء النسبة بتاعة الايكويتي من اجمالي الفلوس اللي انت خدتها. مثال بيقول لك if 1/3 of capital of firm is borrowed 6% and the remainder of the capital is equating earning 12%, then the alleged minimum rate of return is كام؟ يبقى احنا ادي الكابيتال اللي هو راس المال المشروع، خدت من البنك سميناه ديبت، خدت من التمويل الشخصي راس مال شخصي او شراكه مع الاخرين سميناها ايكويت. ده له كوست وده له كوست، تمام. فالمثال بتاعنا ادي الكابيتال اهو، بيقول لك خدت تلت الاستثمار ده استلفه، يبقى التلت خده من البنك، فايدة البنك 6%. التلتين اللي هو باقي الاستثمار خده من الايكويتي، والكوست بتاع الايكويتي 12% اللي هو الفلوس اللي هرجعها للناس اللي هو استلف منهم. يبقى الخليط ده عشان تجيب ال WACC في حالة النو تاكس بتحسبه ازاي؟ بتقول التلت اللي انا خدته من البنك هضربه في 6% بتاعة البنك زائد التلتين هضربه في 12% للفايدة اللي انا ملزم اديها للاخرين، هيبقى يديك 10%. يبقى ده بيسموه WACC. يبقى الMARR لازم تكون اكبر من
10%. الكلام ده لما ما يكونش مدخل التاكس. نشوف مثال. المعادلة بتساوي E على V RE في زائد D على V RD في 1 ناقص TC. دي معادلة التاكس ريت، هنشوفها مع بعض في مثال. بيقول لك الايكويتي 8000 والديبت 2000. يبقى انا عندي دول 10000، بس هي مكتوبة 1000، هي الصح انهم 10000. ال 10000 دول خدت 2000 من البنك، والايكويتي خدت 8000. تمام. الار اي 12.5% اللي هم بتوع الايكويتي 12.5%. اما الار ديت اللي هو بتاع البنك 6%. يبقى ده بنك هياخد مني 6%. بس في نقطة، قال لك في تاكس ريت 30%. فالتاكس ريت الاول بياخد نسبة الضريبة ويحاسبوا على ما تبقى من الضريبة. فبالتالي ال 10000 بتوعنا عشان نجيب ال WACC هناخد ال 8000 اللي هو بتاع الايكويتي زي ما اتفقنا في 12.5%، ده فيهوش ايه مشكلة، زائد بقية الاستثمار، بقية الفلوس اللي واخدها من البنك هتبقى 2000. نسبة ال 2000 على 10000 فيه هياخد بقى ايه، هيضرب في النسبة 6% زي ما عملنا المرة اللي فاتت، بس هيخصم قيمة الضريبة. فكأن في جزء بتاخد عليه ضريبة فبتخصم من المنبع، وبيتحاسب على ما تبقى من الضريبة اللي هو 70% بياخدوا عليه ال 6%. وبالتالي الجزء ده اداني 10% زائد الجزء الثاني اداني 0.84. يبقى ال WACC هو 10.48%. نصلح الرقم اللي هو بتاع 10000 ده. موضوع بقى الاي ار ار اللي هو الانترنال ريت اوف ريتيرن. اي ار ار الانترنال ريت اوف ريتيرن is the interest rate that makes the net present value بيساوي صفر. هو بيدور امتى النت بريزنت فاليو بيساوي صفر عشان يعرف نسبة البرسنتج بتاعته اللي هو بعد كده هتديني نسبة ربح قد ايه. فبيساوي اجمالي الكوست الانفلوز والاوتفلوز بس عند البريزنت فاليو. نشوف واحد استثمر $2000 دلوقتي وخد 3 بيمنت $100 كل سنة، وفي آخر سنة هذا الاستثمار كسب منه 2500. يبقى أنا عندي لما أجي أرسم الدياجرام عندي 2000 اللي هو صرفتهم بغرض الاستثمار في التايم زيرو، وخدت 100 في 100 آخر سنة 2500. أنا عايز دلوقتي النت بريزنت فاليو بتساوي صفر. يبقى لازم ارجع العناصر دي الى بريزنت فاليو واحسب لها النت. فكنت بعمل ايه؟ اذا تصورت بعمل ايكويشن، هو مش مديني دلوقتي الانترست، انا اللي بسعى وراء ان انا احسب الانترست. فبنعملها بنظام ترايل اند ايرور. ده فيوتشر وورث هرجعه للبريزنت، وده فيوتشر وورث هرجعه للبريزنت، وكذلك ده فيوتشر هرجعه للبريزنت عشان اجيب هيرجع ده طبعا بالزائد. وعندي الاشاره الثانيه ناقص، انا عايز نت بريزنت فاليو بيساوي صفر. يبقى ال 2000 بتساوي 100 في 1 على الاي اس 1 زائد ال 100 في 1 زائد على 1 زائد اي اس 2 زائد ال 100 في 1 زائد اي اس 3 زائد ال 2500 في 1 زائد اي اس ناقص 3. لازم الطرف الايسر والطرف الايمن يساوي صفر عشان اوصل لقيمه الصفر. فبتستعمل تراي اند ايرور. ابتديت ب 10% وعوضت من كل قيمه من الاي حطيت 10%، فطلع للإجمالي الطرف الأيسر ما زال هو 2000 والطرف الأيمن 2127. وبالتالي النت بريزنت فاليو فرق الاثنين بيساوي 127. يبقى قيمة الاستثمار اللي أنا خدته بفايدة 10%، أنا كسبت أكتر من الفلوس اللي أنا عملت بيها كوست في التايم زيرو. لا، أنا بدور على القيمة اللي بتساوي صفر. فبعمل محاولة أخرى. المحاولة الأخرى إن أنا بفترض إنها 12%، ارجع اعوض في المعادلة فبيديني 6.325 اكبر من الصفر. يبقى انا بقرب من الرقم بتاعي اللي هو النت بريزنت فاليو اللي بيساوي الصفر. فهتحط 12.4. ف 12.4 لما جه اعوض فطلع انه -9.37.
طالما انه انقص اقل بشويه من الصفر، فقال لك اوكي هنعتبر ان الانترنال ريت اوف ريتيرن بيخليني النت بريزنت فاليو بيساوي صفر ابروكسيمتلي 12/10، لكن الاكسل مطلع قيمه الاي ار ار بتساوي 12.3816%. طب ازاي الاكسل حسبها؟ ان شاء الله نشوفها ما نفتح شيت اكسل. بنحط نفس المساله ونشوف الخطوات اللي احنا عملناها. كالكوليت الاي ار ار، بس الاول عايزين نحسب البريزنت فاليو بالاكسل. هنعرفها ازاي؟ فبتحط اول حاجه خانه التايم وتكتب 0 1 2 3. الكاش فلو كان 2000 في 100، بس عشان السنه الثالثه مشتركه ان لها دفعه ب 100 وال 2500، فهندمجهم في بعض، هنعتبر ان هم 2600. لما انا كنت بحسب نتذكر كنا بنقول المعادله بتاعه البريزنت فاليو، بنقول القيمه على 1 زائد الاي، وبالتالي فباخد القيمة اللي هنا ب5 واقسمها على 1 زائد C3. C3 لما حطينا الأول انترست فاليو 10% وحطيناها ريفرنشال سيل C3 ده، يعني خدنا الرقم ده ورحنا F4 فحولها إلى C3، لأن أنا عايز أكرر المعادلة دي بالنسبة للأربعة التانيين. باخد الجزء ده وبعمل له كنترول دي عشان يتكرر كل مدى، فبيديني انه في الحاله البريزنت فاليو لما الكاش فلو كان 100 وكان التايم بواحد، بقى يساوي 100 على 1 زائد 10%. اس كام؟ اس ايه تو ذا 6 كان 1. اما اللي تحته فكان الاس كام؟ اللي هو اس 2، وهكذا. يبقى انا حسبت البريزنت فاليو، عايز اجيب النت بريزنت فاليو. فالنت بريزنت فاليو فيساوي السميشن من اول الماينس 2000 الى السنه الثالثه، يعني من تايم 0 الى تايم 3، وبالتالي اجمالي 126 9.77. قال لك طب ما انا كان ممكن استغل بامكانيات الاكسل واحسب البريزنت فاليو ازاي؟ قال لك في داله اسمها بريزنت فاليو، بس بستعمل لها الماينس ساين، لان هي بتطلع لي لو انا استعملت البريزنت فاليو بتطلع لي ماينس فاليو، فبحط قدامها الماينس عشان اعمل كومبنسيشن عشان احصل على الناتج اللي انا عايزه. فهتقول بريزنت فاليو اول خانه اللي هي سي 3 ريفرنشال اللي هي 10%، يبقى بيحط الريت كوما الاي 5. الاي 5 اللي هي السنين، يبقى اول حاجه البرسنتج، تاني حاجه انت بتحسب عند التايم كام، كوما 0 عشان انت بتحسب في الاند اوف يير. البي 5 اللي هي القيمه اللي انت بتحسب عندها اللي انت عايز تجيب لها البريزنت فاليو، كوما 0. فاداني 2000. نفس الكلام بي في، اول حاجه افتح قوس الانترست كوما السنه اللي انت بتحسب عندها اللي هي 6 0 بي 6 المبلغ اللي انت بتحسب عنه اللي هو 100 كوما 0. يبقى طلعت نفس الارقام، طبعا حطيت الماينس بي في، طلع نفس الارقام اللي احنا حسبناها بالطريقه المعتاده، وبالتالي لما اجي اعمل السميشن طبعا الاثنين دول هيطلعوا زي بعض. يبقى احنا تذكر المساله حليناها بال10%، فال12%، فال12.4 اللي هي بتطلع لنا ناقص 0.938. دلوقتي احنا عايزين نجيب الاي ار ار مباشره. احنا كنا بنعمل ترايل اند ايرور عشان نوصل لنت بريزنت فاليو بيساوي قريب فوق الصفر، يعني كبوزيتيف اور ماينس، يعني فكنت بتحتاج تعمل مجموعه من ترايل اند ايرور. لكن عشان تحسب الاي ار ار مباشره فبتقول اي ار ار وتاخد البي 30، بتاخد الكاش فلو كله من اول الماينس لغايه البلس، احنا حاطينهم كلهم في عمود واحد، وتروح قايل تساوي اي ار ار بي 3 بي 30 تو بي 33 بيديني 12.3816. يبقى انت دلوقتي اختصرت عمليه الحسابات المتعدده وبيطلع لك الانترنال ريت اوف ريتيرن. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.